نعم تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. والله الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. نعم. الذي تريد. تفضل. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى الحديث الرابع عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله إلا هو إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى لا يكون بينه وبينها حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. نعم. محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم والصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. والله الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. نعم. رواه البخاري ومسلم. أحسنت. نعم. نعم. إيش؟ ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون. نعم. إن أحدكم رواه. نعم. أحسنت. تفضل.
عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه ببطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه ملك ويؤمر فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. والله الذي لا إله غيره إن أحدكم يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراعا فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل النار فيدخلها، وإن أحدكم يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراعا فيسبق عليه الكتاب فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. فايش؟ فيسبق على الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري. السلام عليكم. السلام. أيوة عبد العزيز تفضل سمع. ايش؟ لا يعمل بعمل أهل نعم. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لازلنا في الحديث الثاني، الحديث العظيم، حديث جبريل عليه السلام، الذي سبق الكلام على أهميته، وأن العلماء قالوا إنه أم السنة، كما أن الفاتحة أم القرآن، فإن هذا الحديث حديث جبريل الطويل هو أم السنة. لذا لا بأس أن نأخذ وقتا أطول في هذا الحديث العظيم. وهنا وقفة يجب أن يقف طالب العلم يراجع فيها طالب نفسه، هل المهم في العلم وطلبه هو ختم الكتب وإنهاؤها، حتى يقول يعني أحدهم إني أنهيت كتاب كذا أو متن كذا كذا؟ هل هذا هو الهدف في طلب العلم؟ ليس هذا هو الهدف، بل هذا سبيل المتعجلين وليس هو سبيل العالمين. ولنا في أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة. هذا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول: كنا لا نتجاوز 10 آيات حتى نتعلم ما فيها من العلم والعمل. يقول: فتعلمنا العلم والعمل جميعا.
يعني يأخذون العلم قليلا قليلا، ولكنهم لا يتجاوزون إلا حتى يكون عندهم إتقان وإلمام بهذه المسائل، وأيضا بالعمل الذي هو ثمرة العلم. وقال أيضا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: لا يكن هم أحدكم آخر السورة. الإنسان إذا قرأ القرآن أو بدأ بقراءة سورة، فالهم الذي ينبغي أن يكون عليه القارئ هو التدبر والنظر في الآيات، لا يكون همه آخر السورة ينهي القراءة حتى يقول أني قرأت سورة كذا أو أكملت سورة كذا. لا، الأهم هو التأمل والتدبر، النظر في الآيات والعمل بها. وهذه المسألة مهمة عند طالب العلم، ينبغي أن ينتبه لها. وقد أشار العلماء إلى ذلك وأوصوا، وقد قال العلماء: من أراد أن يأخذ العلم جملة أضاعه جملة، يعني يأخذ بسرعة يضيعه بسرعة. وقالوا: نهاية العجول تشتت وأفول. نهاية العجول اللي مستعجل أن يتشتت ولا يحصل على شيء. وقال الشاعر: اليوم شيء وغدا مثله من نخب العلم التي تلتقط. يحصل المرء بها حكمة، إنما السيل اجتماع النقط. إنما السيل اجتماع النقط. فالمطر سبحان الله إذا نزل هو نقطة نقطة، ولكن يحصل منه باجتماع هذه النقط سيل كثير. فالإنسان في طلبه للعلم ينبغي أن يراعي هذه المسائل، وأن يكون في كل درس يأخذه ينظر في شأنه، في إتقانه، في معرفة هذا الدرس معرفة تامة والإلمام به. وأيضا وهو الأهم والأعظم أن يكون في كل درس يأخذه يزيده إلى الله قربا وخشية، كما قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: ليس العلم بكثرة الرواية، لكن العلم الخشية. العلم خشية الله عز وجل. وهذا كما قال الله عز وجل في كتابه: إنما يخشى الله من عباده العلماء. إنما يخشى الله من عباده العلماء. فالعلم الذي لا يورث الخشية هذا ليس علم. فينبغي لطالب العلم أن يراعي هذه المسائل. وقد قال الإمام الجوزي رحمه الله كلاما نفيسا في هذا الصدد في كتاب صيد الخاطر، يقول: رأيت أكثر العلماء مشتغلين بصورة العلم دون فهم حقيقته ومقصوده. يعني له تأملات ابن جوزي في صيد الخاطر، فهذه من تأملاته رحمه الله. يقول: رأيت أكثر العلماء مشتغلين بصورة العلم دون فهم حقيقته ومقصوده، فالقارئ مشغول بالروايات، يعني اللي يعتني بعلم القراءات مشغول بالروايات والقراءات، والمحدث بجمع الطرق وبحفظ الأسانيد، والفقيه قد وقع في الجدال. وعلى هذا أكثر الناس
صورة العلم عندهم صناعة، فهي تكسبهم الكبر والحماقة، فليس العلم صورة الألفاظ، فليس العلم صورة الألفاظ، وإنما المقصود فهم المراد منه، وذلك يورث الخشية والخوف، ويرى المنة للمنعم بالعلم وقوة الحجة له على المتعلم. فهذه الكلام رحمه الله، هذا الكلام الذي يقوله الجوزي يعني هو كلام في نظره في الذين يطلبون العلم في عصره، وكذلك في كل عصر ينبغي أن يكون الهمة التي تبعث على طلب العلم هو أن يتقرب إلى الله عز وجل، وأن يكون لله، وأن يكون أكثر خشية لله عز وجل. فهذا هو العلم المقرب إلى الله، ولا ينظر إلى يعني الأمور الأخرى التي قد تطغى على الإنسان فتنسيه هذا الأمر العظيم، وهو العمل بالعلم والخشية والإنابة إلى الله عز وجل، مثل الاهتمام والتوغل في بعض، مثل ما قال الجوزي رحمه الله، يعني القارئ ينشغل انشغال كبير بالروايات، والمحدث يهتم ويتوغل كثيرا في الطرق، وإن كان هذا لا بأس به، بل هو هذا من العلم، لكن لا يطغى هذا الأمر حتى ينسيه الأمر الأكبر وهو الخشية، وأن يكون العلم مقرب إلى الله، مثل أيضا البحث عن الإجازات، وأيضا الشهادات والرتب العلمية، فإن هذه من المسائل التي ينبغي أن يتنبه لها الإنسان طالب العلم، لا تكون هدفا له، بل الهدف الأول هو خشية الله والعمل بالعلم، فهذا هو الذي يقرب إلى الله عز وجل، وهو الذي من أجله رتب الله الفضائل كبيرة على العلم وطلبه. فهذه مسألة ينبغي أن تكون حاضرة في ذهن طالب العلم، يراجع نفسه فيها، ماذا يريد من طلب العلم؟ ماذا يريد من طلب العلم؟ هل يريد القرب من الله عز وجل؟ وهل في كل درس من الدروس التي يحضرها يزداد فيها قربة إلى الله وعملا بما أمر به، كما كان الصحابة رضي الله عنهم يتعلمون العلم والعمل، لا يتجاوزون 10 آيات حتى يتعلمون ما فيها من العلم والعمل، فهم في ازدياد من العمل رضي الله عنهم وأرضاهم، في كل ما يمر عليهم من الزمن ويتعلمون فإنهم يزدادون من العمل والقرب من الله عز وجل. ولذلك الله عز وجل قال في كتابه: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فالخشية الحقيقية هي في العلماء الذين علموا وكان علمهم أورث لهم الخشية من الله عز وجل. فلا يستعجل طالب العلم في إنهاء الكتب أو إنهاء المتون، بل الأهم أن يتقن الإتقان معرفة المسائل وفهمها على فهما صحيحا، والعمل بها، أن يعمل بها. ولذلك كان السلف رحمهم الله يستعينون بالعمل على العلم، لأن العمل بالعلم يثبت العلم ويزكيه. ونعود إلى الحديث، حديث جبريل عليه السلام، الحديث الطويل الذي وقفنا فيه على
قول جبريل عليه السلام في سؤاله للنبي صلى الله عليه وسلم: قال أخبرني عن الإيمان، ولذلك بعد أن أجابه عن الإسلام لما قال أخبرني عن الإسلام. وقد عبر العلماء رحمهم الله عما أجاب به الرسول صلى الله عليه وسلم جبريل في سؤاله الأول: أخبرني عن الإسلام، بأركان الإسلام. ثم لما قال أخبرني أيضا عن الإيمان، عبر العلماء فيها عنها بأركان الإيمان. وهذا التعبير وإن كان لم يذكر في الحديث إلا أن المعنى صحيح. فالركن هو ما يقوم عليه البناء، ولولا الأركان هذه لانهد البناء، أركان البيت وأركان المبنى هذه ولا يقوم عليها البناء، ولولا هذه الأركان لانهدم البناء. فهذه الأركان هي التي يقوم عليها الإسلام. في سؤاله عن الإسلام، أركان الإسلام، كذلك الإيمان، أركان الإيمان. وأركان الإسلام مررنا عليها مرورا سريعا، لأنه سيأتينا الحديث الثالث، حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما في أركان الإسلام أيضا. فنرجع التفصيل فيها إلى الحديث هناك إن شاء الله تعالى. أما الإيمان فهو موضوع مهم وطويل ومتشعب، يحتاج منا وقفات، فالله المستعان وعليه التكلان. فقول جبريل عليه السلام: أخبرني عن الإيمان، بعد إيش؟ أن قال أخبرني عن الإسلام وأجابه عن الإسلام. هذا التسلسل في سؤالات جبريل عليه السلام مقصود في ترتيب أمور الدين. أول شيء الإسلام، ثم الإيمان، ثم الإحسان. وهذا في أشهر روايات هذا الحديث وأصحها. فإن سؤال جبريل أولا كان عن الإسلام، ثم عن الإيمان، ثم عن الإحسان. فهذه المراتب الثلاثة تكون متسلسلة: إسلام فإيمان فإحسان. ولذلك يقول العلماء: كل مؤمن مسلم، ولا عكس، وكل محسن مؤمن. فالمحسن مؤمن والمؤمن مسلم. فهذا الترتيب الذي جاء في الحديث والتسلسل في أسئلة جبريل عليه السلام للنبي صلى الله عليه وسلم مراد: الإسلام، ثم الإيمان، ثم الإحسان. والإيمان كما سبق معنا في الدرس الماضي هو في اللغة تصديق لغة، لأن ويستدل بذلك بقول الله عز وجل: وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين، يعني مصدق. ففي اللغة التصديق، لكنه في الشرع هل هو التصديق؟ لا. ومن فسره بالتصديق فقد أخطأ. في الشرع هو الإقرار والاعتراف المستلزم للقبول والإذعان
قولا واعتقادا وعملا. وقد فسره السلف أيضا بقولهم بأنه قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالأركان، وأنه يزيد وينقص. هكذا فسر السلف رحمهم الله الإيمان، يزيد وينقص. كيف يزداد؟ بالطاعة، ويزيد الله الذين اهتدوا هدى، وينقص بالمعصية، فإذا عصى العبد ربه نقص إيمانه. هذا التعريف هو الموافق لما جاء في الكتاب والسنة من النصوص الشرعية، وهي مسألة يعني تم ذكرناها في الدرس الماضي ولا لا؟ نعم. وأجاب النبي صلى الله عليه وسلم جبريل لما سأله أخبرني عن الإيمان، قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. فأجابه بماذا؟ أجابه بكيان الإيمان القائم على هذه الأركان. فالإيمان ظاهره، فالإيمان يعني في ظاهر في المعنى، في معناه لا يحتاج إلى سؤال. يعني إن جبريل عليه السلام لا يسأل عن معنى الإيمان، بل لما أجاب النبي صلى الله عليه وسلم بقوله الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه، علمنا بأنه هذا هو الأهم. أما الأمر الآخر هذا الذي هو تعريف الإيمان وما وقع الخلاف فيه، فما وقع الخلاف فيه إلا بعد ذلك بسبب يعني من ضل في هذا الباب، في باب الإيمان. أما سؤال جبريل عليه السلام فكان عن هذه الأركان العظيمة. أما الإيمان في معناه فهو ظاهر المعنى لا يسأل عنه، الذي هو الإقرار والقبول والإذعان بالقول وبالاعتقاد وبالعمل، هذا كله ظاهر بين لا يحتاج إلى بيان. الذي يعني سأل عنه جبريل هو أركان هذا الإيمان، أركان الإيمان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم في جوابه هل عرف الإيمان؟ لا، لم يعرف، ما يحتاج تعريف، ظاهر. بل قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. فقال فبدأ بإيش؟ أولا أن تؤمن بالله. هل فسر كيف تؤمن بالله؟ لا، واضح بين الإيمان. فالإيمان بالله عز وجل ذكر العلماء رحمه الله أن يتضمن أمور. أولا الإيمان بوجود الله عز وجل، فإن الله عز وجل بهذه المخلوقات العظيمة التي خلقها وهذا الكون العظيم الذي نراه لا بد أن يكون له موجد. هذه المخلوقات من الذي خلقها؟ والله عز وجل.
حتى إن هذا فطرة الله عز وجل فطر الناس عليها في معرفة خالقهم وأنه موجود سبحانه. حتى الحيوان يعرف ذلك. فالإيمان بوجود الله عز وجل هو أمر من الإيمان بالله عز وجل. لا بد أن يكون في قلب المؤمن بالله الإيمان بأنه موجود سبحانه، وأنه هو الذي خلق المخلوقات وأوجدها وخلق الإنسان، وأن هذا الخلق الذي خلق الله عز وجل خلقه الله لحكمة من خلق السماوات والأرض، وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. وهذا الخلق لا يمكن أن يوجد نفسه، لا يمكن أبدا عقلا، لا بد له من موجد وخالق. فالخالق هو الله سبحانه، حتى قال الله عز وجل أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. يعني هل يمكن أن يخلقوا من غير شيء أو يكونوا هم خلقوا أنفسهم؟ فهذا هو الإيمان بوجود الله عز وجل وأنه موجود. ثم أيضا من الإيمان بالله الإيمان بربوبيته سبحانه، وأنه خالق مالك مدبر، وهو الرب سبحانه. الرب هو المالك مدبر، خالق المالك المدبر، فكل العالم تحت ملكه سبحانه. لذلك قال الله عز وجل في آيات كثيرة في هذا الشأن قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. حتى إن المشركين الأوائل يقرون بذلك، بالربوبية، بتوحيد الربوبية، يقرون به ولا يخالفون فيه. وقد بين الله ذلك في آيات كثيرة في كتابه أنهم يقرون بذلك، وأن الله عز وجل عاب عليهم أن الإشراك بالله عز وجل، أنهم يشركون في توحيد الألوهية وهم يقرون بتوحيد الربوبية. فتوحيد الربوبية مستلزم ليش؟ لتوحيد الألوهية. فمن الإيمان بربوبية الله عز وجل وأنه هو الخالق المالك المدبر سبحانه. ومن الإيمان أيضا الإيمان بالألوهية، وهو الأمر الأعظم، وأنه وحده المستحق للعبادة سبحانه. وهذا الذي أرسل الله به الرسل جميعا، فقال جل وعلا وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فأرسل الرسل عليهم الصلاة والسلام بتحقيق توحيده وأنه لا إله إلا هو سبحانه. فالإيمان بالألوهية، فالإيمان بالله عز وجل لابد أن يتضمن الإيمان بألوهيته سبحانه، وكذلك لابد أن يتضمن الإيمان بالله الإيمان بأسمائه وصفاته. فلله أسماء سبحانه، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وصفات وصف الله جل وعلا بها نفسه في كتابه، وصفها به ووصفه نبيه صلى الله عليه وسلم في الصحيح من سنته
هذه الأسماء والصفات لا بد أن يؤمن بها العبد على الوجه اللائق ويثبتها على الوجه اللائق به سبحانه من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل، فإن الله عز وجل قال ليس كمثله شيء وهو السميع البصير سبحانه. فمن وقع في التأويل، تأويل الصفات، وحرفها عن معناها، فقد وقع في خطأ عظيم ولم يحقق الإيمان بالله عز وجل. فالإيمان بالله لا بد أن يشمل الإيمان بأسمائه وصفاته. فهذا معنى أن تؤمن بالله، تؤمن بوجوده، تؤمن بربوبيته، تؤمن بألوهيته، تؤمن بأسمائه وصفاته. ثم قال وملائكته، أن تؤمن بالله وملائكته، وهذا هو الركن الثاني من أركان الإيمان. فلا يتم الإيمان إلا بالإيمان بالملائكة عليهم السلام. من هم الملائكة؟ هم خلق من خلق الله عز وجل، خلقهم الله من نور. والملائكة جمع ملك، ملائكة جمع ملك. الملائكة جمع ايش؟ ملك. وهو جمع ايش؟ من أي الجموع؟ تكسير، جمع تكسير، ولذلك يذكر ويؤنث. قالت الملائكة، لأن جمع تكسير يؤنث. جمع ملك. وقد قال الله عز وجل وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. وكم من ملك، ملك هنا مفرد، جمع الملائكة. والإيمان بالملائكة عليهم السلام يشمل أمرين: إيمان إجمالي، يعني نؤمن بجميع الملائكة عليهم السلام، وأنهم كما أخبر الله عز وجل عنهم في الكتاب أنهم عباد أنهم عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. وقال في آية أخرى لا يعصون الله ما أمره ويفعلون ما يؤمرون، وأنهم عدد كثير. هذا إيمان إجمالي، أن نؤمن بالملائكة إيمانا إجماليا، وأن الله عز وجل ذكرهم في كتابه وجعل الإيمان بهم أحد أركان الإيمان. ولا يتم الإيمان إلا أن نؤمن بهم عليهم السلام. وهذا الإيمان الإجمالي هو القدر الواجب من الإيمان بالملائكة. يعني من آمن إيمانا إجماليا بالملائكة وأقر بوجودهم وآمن بوجودهم وأنهم خلقهم الله عز وجل، وأن من صفاتهم أنهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، فإنه يتم له الإيمان بالملائكة. وهنا يعني إيمان الإجمال، هذا الإيمان الإجمالي. في قدر آخر من الإيمان إيمان تفصيلي، أن يؤمن العبد إيمانا تفصيليا بأن يعرف هؤلاء الملائكة عليهم السلام. وهذا قدر زائد، ليس هو يعني الواجب، بل هو يعني يحصل
بمعرفة أحوال الملائكة عليهم السلام ومهماتهم وأسمائهم. يعني لا يلزم من الإيمان بالملائكة أن تعرف كل هذا، لكن يلزم أن تؤمن إيمانا إجماليا بالملائكة عليهم السلام. وهذا الإيمان التفصيلي بالملائكة هو يعني أن نعرف أسماء الملائكة الذين ذكرهم الله عز وجل وأعمالهم وصفاتهم، وهو باب واسع، لأن الملائكة عليهم السلام عدد كثير لا يحصيهم إلا الذي خلقهم سبحانه، ولهم مهمات كثيرة وأعمال كثيرة. وقد ذكر الله عز وجل في كتابه وجاء في السنة بعض أسماء الملائكة: جبريل وميكائيل وإسرافيل ومالك، هذا كله، ومنكر ونكير كما في بعض روايات الحديث. كل هذه أسماء للملائكة عليهم السلام. جبريل الذي أوكله الله عز وجل بالوحي هو أفضل الملائكة، وميكائيل أوكله الله عز وجل بالقطر بالمطر، وإسرافيل بالنفخ روح. فهذه بعض أسماء الملائكة في بعض تفصيلاتها. فهذا الإيمان التفصيلي قدر زائد في شأن الإيمان بالملائكة. المهم في الإيمان في الملائكة الإيمان بهم على وجه الإجمال، فمن آمن بهم إيمانا إجماليا وآمن بوجودهم فقد تم إيمانه. لكن أن نعرف عنهم عليهم السلام هذا أمر حسن وجيد، يعرف مهمات الملائكة وأحوالهم وما يكون من أفعالهم عليهم السلام التي ذكرت في الآيات وفي الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا يسمى الإيمان في الملائكة التفصيلي، إيمان إجمالي وإيمان تفصيلي. الإيمان الواجب هو الإيمان الإجمالي. ثم قال صلى الله عليه وسلم: وكتبه، وهذا هو الركن الثالث من أركان الإيمان. والإيمان بالكتب كذلك مثل الإيمان بالملائكة، يكون بالإيمان الإجمالي والإيمان التفصيلي. فالقدر الواجب هو الإيمان الإجمالي، بأن نؤمن بجميع الكتب المنزلة من عند الله عز وجل، كما قال الله عز وجل في كتابه: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. هذا إيمان إجمالي، هذا هو الواجب، قدر الواجب. فالله عز وجل أنزل كتب كثيرة على أنبيائه، كما قال تعالى: ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذر أنه لا إله إلا أنا فاتقون. وأعظم هذه الكتب المنزلة هو القرآن العظيم. فهذا هو الإيمان الإجمالي. أما الإيمان بالتفصيل بالكتب فنؤمن بها جميعها وما ذكر الله عز وجل من أسمائها وعلى من أنزلت. فالتوراة أنزلت على من؟ موسى عليه السلام. والإنجيل أنزل على من؟ عيسى. والزبور داود، وكذلك ومثل ذلك. هذا إيمان تفصيلي.
القدر الواجب هو الإيمان إيش؟ الإجمالي. ثم قال صلى الله عليه وسلم ورسله، وهذا هو الركن إيش؟ تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. هذا الإيمان، هذا الركن الرابع من أركان الإيمان، وهو كذلك مثل سابقيه، إيمان إيش؟ إجمالي وإيمان تفصيلي. فيؤمن العبد أن الله إيمانا إجماليا بالرسل عليهم الصلاة والسلام جميعا، وأن الله أرسل رسلا كثيرين يدعون الناس إلى عبادة الله وحده سبحانه. والله عز وجل أقام الحجة على العباد، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. رسولا هنا نكرة يعم جميع الرسل. فهؤلاء الرسل عليهم الصلاة والسلام كثير، حتى إن الله عز وجل أخبر في كتابه أنه منهم من قص خبرهم على نبيه صلى الله عليه وسلم، ومنهم من لم يقصص خبرهم ولم يذكرهم. منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك، فهم كثير عليهم الصلاة والسلام. فنؤمن بهم على سبيل الإجمال، وهذا هو القدر الواجب. لا يتم الإيمان بالرسل إلا به. هل لابد أن نؤمن إيمانا تفصيليا؟ لا يلزم. فإن العام إذا آمن بهذه الأمور إجمالا تم إيمانه. واضح لكم؟ التفصيل هو قدر زائد عن الواجب. نعم. فهذا يعني في هذه المسائل في إيمان إجمالي وإيمان تفصيلي. فإذا آمن العبد بأن الله عز وجل أرسل الرسل، وأن الرسل أرسلهم الله عز وجل إلى عباده ينذرونهم ويأمرونهم بالتوحيد، فإن هذا الإيمان قدر من الإيمان يكفي في الإيمان بالرسل عليهم الصلاة والسلام. أما الإيمان التفصيلي فهو معرفة الرسل عليهم الصلاة والسلام، وما سمى الله منهم من وأخبارهم وقصصهم مع أقوامهم، وما حصل لهم من النصر والتأييد، وأماكن خروجهم وأين خرجوا، ومعرفة أقوامهم ومعرفة زمانهم ومعرفة فضلهم عليهم الصلاة والسلام. فهذا كله من الإيمان التفصيلي. مثلا كتعرف أن أولهم نوح وآخرهم النبي صلى الله عليه وسلم، وأن عليكم السلام، وأن أفضلهم من محمد صلى الله عليه وسلم، وأيضا من أفضلهم أولو العزم من الرسل. أولو العزم من الرسل كم؟ 5، وهم من؟ نوح وإبراهيم وموسى وعيسى والنبي محمد صلى الله عليه وسلم. وقد أشار الله عز وجل إلى ذلك في آيتين من كتابه بقوله تعالى: وإذا أخذنا من نبينا ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. وقال في سورة الشورى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. فهؤلاء 5 في الآيتين هم أولو العزم من الرسل، وأفضلهم نبينا صلى الله عليه وسلم، ومن بعده إبراهيم عليه السلام.
ثم بقية أولي العزم. هذا الإيمان تفصيلي ليس إجمالي، وحسن الإنسان يعرفه ويتعلمه، لكن يحصل الإيمان بالإيمان الإجمالي ويتم به. ونقف على هذا الركن بعده إيش؟ يوم الآخر والقدر، وهو يعني أيضا يحتاج إلى تفصيل. فعلمنا أن الإيمان بالله يتضمن الإيمان بوجوده، والإيمان بربوبيته، والإيمان بألوهيته، والإيمان بأسمائه وصفاته. والإيمان بملائكته يتضمن أمرين: إيمان إجمالي وإيمان تفصيلي، ألا القدر الواجب والإيمان الإجمالي، وكذلك في الكتب، وكذلك في الرسل. واضح؟ نعم. في سؤال؟ أحسن الله عليك. بالنسبة قلت الأول أقدمه محمد صلى الله عليه وسلم، نعم، ثم إبراهيم عليه السلام، نعم. طيب الثلاثة البقية كل سواء؟ نعم، قيل كل سواء، قيل موسى عليه السلام بعد ذلك، على خلاف، والله أعلم. يعني ليس هذا أمر مهم، لكن أما أن أفضلهم النبي صلى الله عليه وسلم هذا أمر ثابت. ثم أيضا إبراهيم عليه السلام، لأن إبراهيم قد ذكره الله عز وجل وأثنى عليه في مواضع كثيرة، وهو أبو الأنبياء عليه الصلاة والسلام، وما جاء نبي من بعده إلا من ذريته. فإن الله عز وجل كما سبق معنا لم يرزقه بالولد في أول عمره كما هو معروف، ثم رزقه بولدين على كبر. هذان الولدان هما إيش؟ إسماعيل وإسحاق. نقول نبدأ بإسماعيل لأنه هو الأكبر، ثم إسحاق. إسماعيل هو منه نبينا صلى الله عليه وسلم، وإسحاق منه جميع الأنبياء من بني إسرائيل. ولذا قال الله عز وجل: وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب، في ذرية إبراهيم عليه السلام، وهو خليل الرحمن، كما أن نبينا صلى الله عليه وسلم خليل الرحمن أيضا. فله من الفضل والمنزلة عليه الصلاة والسلام، يعني كما ذكر العلماء أنه أفضل الرسل بعد نبينا صلى الله عليه وسلم، يعني أنه في المقام الثاني عليه الصلاة والسلام. ثم بقية أولي العزم، لأن الله عز وجل ذكرهم على وجه تخصيص الثناء، وقال جل وعلا: فاصبر كما صبر أولي العزم من الرسل. فهم عليهم الصلاة والسلام يعني ذكرهم العلماء أنهم 5 كما في الآيتين من سورة الأحزاب وسورة الشورى. لكن يعني المقصود أن نؤمن بالأنبياء عليهم الصلاة والسلام على سبيل الإجمال، وهذا التفصيل هو قدر زائد. نعم. في سؤال؟ أيوة. إيه، لقيت بحث فيها، هذا خلاه لا درسه. هدي عنك أنت، إحنا اللي لا، زمزم ونفدا في ثالث، أنا نسيت. اكتب، لا تعتمد على الحفظ. إذا اعتمدت على الحفظ الله عز وجل أعطاك القدرة على الكتابة، والقلم نون والقلم مما يسطرون، في الكتابة عشان حتى ما تنسى. اكتب الشيء اللي تريده.